سلام شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الخبز تاع ثاني يوم عيد. النهار الاول ما شريتش، كنت شاريه تاع ال boulanger. نهار زاوج قلت والله غير نعجن، راني درت هنا كما شفتوا عندي زوج كيلات تاع فرينه. الكيله عبروا باش بغيتو، انا نضل ندير عيني ميزاني بصح غير باش تعرفوا surtout المبتدئات. راني درت لكم بالعبر كما كنتم تشوفوا، زوج كيلات تاع فرينه تقابلها عبر تاع ماء دافي. انا هنا راني نغربل في الفرينة تاعي. toujours لازم تغربلوها، ما ديروش فرينه غير هاك، surtout في les cakes ولا même الخبز كلش. انا دائما نغربلها en cas où تكون كاش حاجة هكا ما نشوفوهاش، الله غالب، des fois خايط، des fois تكون الفرينة شوية مواسيه. المهم نغربلوها مليح كيما راكم تشوفوا بالخف. سمحوا لي على الفوضى اللي راهي في ال plan de travail، غمضوا عينيكم ديروا روحكم ما شفتوش. c'est bon، هنايا راني كملت. هنا نديرو حفره بيديكم ولا بالمغرف كيما تبغوا باش نديرو المكونات الجاية. هنا عندي الخماره، مغرف تاع خمارة. تاني انا مداري هاد الصوالح كاع اللي غادي تشوفوهم مداري نديرهم عيني ميزانية. شولا هنا عطيتكم بالعبر كيما كنت نخدم النهار الاول، انا تاني كنت ندير بالعبر من بعد c'est bon. هنايا زدت المغرف تاع سكر على حسب المغرف تاع الخماره، ونزيدو الملح. انا هنا في هاد الوصفة نسيت الملح حتى طيبت ديك الكسرة وجيت ناكلها عاد باش فقت. ما تنسوش الملح البنات. هنا جبت شوية سانوج مع حبه حلاوة اختيارية، كاين اللي ما يبغيهاش. وهنا عندي الزيت ديروا 3 مغارف حتى 4 مغارف. الزيت مليح يطريها لكم الخبز شباب. هنا بعد ما درت الزيت، هاد الايام ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع المطلوع تاني شباب بزاف، درته تاني، درته في النهار الثالث تاع العيد. المهم هنايا نديرو الماء دافي، تماك عاود سيت بصبعي باش نعرف parce que كان شوية حامي. c'est bon، هنا نكبو كاع الغرفيه نتاعنا. صاي هنا نقلم في الخبز تاعي. انا هنا راح لي المقطع، زدت واحد شوية تاع ماء، تقريبا ربع كاس تاع ماء راح لي المقطع، سمحوا لي. هنا كما راكم تشوفوا راني لميتها وراني دهنتها بالزيت. لموها غاية بصبعتيكم ولا غلبتكم ديروها في plan de travail وتولي لكم كيما هكاك. خلوها تخمر واحد نص ساعة الا كان الحمان، sinon خلوها حتى 45 minutes. هنايا حطيت لكم الكانتيكا، الوصفة اللي درتها من قبل، تجي هبال مع هذا الخبز. جربوها، شوفوا الوصفة وديروها وديروا معها هذا الخبز ثاني. c'est bon، هنا نجيب انا عندي هذا طاجين نقلع عليه اليد تاعه، ايوا، وندير فيها، رشيت فيه السميد رطب. وهنايا تبلوا يديكم يا بالماء يا بالزيت، اللي تخاف دير الزيت واللي موالفه دير غير بالماء. c'est bon، هنايا نقطعوا الكمية اللي نحتاجوها ونسقدوها ونديروا الطاجين نتاعنا. في البداية خلوها تريح شوية، يعني ماشي غير تحطوها تبقوا تقرصوا فيها، لا حطيها parce que تكون شوية ما تساعدكش، خليها تزيد تريح وروحي ديري الخبزات الاخرين. وهنايا نرش عليها السميد ثاني. à chaque fois نبقى نحل فيها، كي نشوفها بدات تلصق في اليد نزيد لها السميد رقيق. ما تخافوش ما غاديش تجيكم قاصحة ولا contraire غتجيكم شابه، parce que سميد رقيق هذا ماشي سميد غليظ. c'est bon، هنا ندير الخبزات الاخرين، نستفهم في ال plat تاعي. نكون جايبه plat واحد اخر تاع ال four تاعكم، تدهنوه غير بالزيت، هذا ما كان، ما ديروا لا فرينه لا والو. انا ندهنه بالزيت وندير فيه الخبزات نتاعي. هنا نولي الخبزة تاعي هذه نبقى نحل فيها غير بالعقل، نساعفها. كي نشوفها c'est bon بدات ما بغاش تزيد تكسل، نخليها تزيد تريح. الخبز كل ما يريح كل ما يعطيك الطوع، كل ما يسعفك. كل ما يجي الشكل شباب كيما راكم تشوفوا، يجيكم شكل دائري. كي تشوفوها c'est bon بغاش تسد الاخر حبسوا. هنا رحت لل plat زاوج نبقى نحل في الخبيزات نتاعي. انا des fois ما نديرش السميد، ندير غير كيما هكا، نحل نشمخ يدي بالزيت وصاي. بصح كي وليت ندير لها هكا سميد ولا تعجبني اكثر. هنا c'est bon راني حليتهم فتحتهم مليح. غادي نولي للاولى تاني نحلها. شوفوا هنا رقوا الخبز غاية parce que غادي من بعد يخمر، غادي كي يخمر وتزيدوا ديروه في ال four يطيب يزيد يخمر. alors خاصكم ترقوها، بالك تحسبوها هكا غادي تحسبوها ما تجيش مليحة، au contraire déjà راكم شفتوها في la photo مع البديه. Même نخلي لكم les photos في la fin. C'est bon هنايا نبقى نسقط فيها، نحس هكا بيدي البلايص اللي راهم شوية طالعين على بلاصة. هذا مكان. هنا c'est bon غطيتهم، نخليهم نديرهم torchon نقي spécialement الخبز، خليهم يخمروا. هنا c'est bon après ما خمروا لي، شفتوا كي ساهله في الفيديو برافو تمتم خمرت une seconde. هنا الخبزة الاولى هذيك اللي شفتوها، شفتوا حليتها، شفتوا قداش كانت خمرت، غادي تزيد كي طيب تولي ما شاء الله.